بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم في هذا اليوم، يوم الجمعة 6 من ديسمبر لعام 2019، حيث نصل إلى سباق الهجن التراثي لملاك الهجن، حيث تلقى رياضة سباقات الهجن الدعم السخي واللامحدود من حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه، وتوفير كافة الإمكانيات اللازمة لتأخذ هذه الرياضة مكانتها اللائقة، وتقديم الجوائز النقدية والعينية القيمة التي تعد الأفضل في منطقة الخليج. لقد كان لصاحب السمو أمير البلاد المفدى الفضل الكبير في التطور الذي يشهده عالم سباقات الهجن القطرية، ومن ذلك دعم السباق التراثي، دعم هذه الرياضة العربية الأصيلة العريقة. نشاهد وسنشهد في هذا اليوم إقامة 3 أشواط للقطريين. الشوط الأول من سن ومن عمر 18 عام إلى 35 عام، جائزة عينية قيمة سيارة نيسان بترول بيك اب بانتظار الفائز بالشوط الأول، والجوائز حتى المركز ال15. معي في هذه اللحظات أحد الإخوان المشاركين في النسخ السابقة، حمد بن شينان الهاجري. حمد، صبحك الله بالخير وسعداء بوجودك اليوم. صباحك بالخير وبريك، مرحبا السامعين. نعم حمد، أنت أحد المشاركين في هذه المهرجانات من نسخها السابقة، كيف تشوف الركوب وهذه المنافسة الرياضية؟ والله نشوفها رياضة كلها بركات حكومة الرشيدة والشيوخ واللجان القائمة، ومعينين منها خير ومستفيد، رياضة الآباء والأجداد معودين عليها. نعم. الأول السن الكبير والصغير، أنا كنت أركب مع الأولين. نعم، أنت شاركت قبل كده؟ نعم مسافة قصيرة، بعدين حافظوا علينا. نعم. وكفونا العيال. نعم. عيال أخواننا المشاركين كله يعتبرون كلهم عيالنا. نعم. الشوط الأول فيه بركي بن بداح. نعم. فيه بن عفيشة، فيه ولد بن حبيبة، فيه سالم ولدي. هذا اللي من أبرز المرشحين في الشوط هذا على حكم. والله نرجو لهم التوفيق، ما ندري، المطايا فيها شيء جديد وشيء توه أول مشاركته ما تقدر تحكم عليها. نعم. لكن نتمنى لهم التوفيق. الشوط الثاني فيه ولدي بداح. نعم. بن حمد. والشوط اللي مثلين فيه مبارك بن بداح وزميله الزعبي واخوانه المشاركين، نتمنى لهم التوفيق. نعم. الشوط هذا الأول من ترشح فيه؟ والله ترشيح بين، اعتقد انه بين بركي بن بداح وبين ولد بن حبيبه وبين راشد بن سعيد بن حبيبه. نعم، لانهم رجال. نعم. ركابين ومطيعين. نعم. ما حد محاضر مطيها. نعم حمد، انت كاحد المشاركين في هذه المهرجانات اكيد يحتاج الى جهد، الى تدريب، الى ممارسه قبل المشاركه في الشوط. اكيد يا ابو بريك، مثل تضمير الهجن. نعم. انت كنت تتدرب اول؟ يكون البعير انه جاهز، مطينه فحمينه. لا، انا اتكلم على المركب، الراكب اكيد يفحمون. والله هذه الايام كلها مشغلين مع مهرجان المزايا، ما ركبوا الا يوم ولا يومين، لكنهم انت في مشاركاتك كنت تركب الهجن؟ اكيد وتدرب. اي نعم. كيف تشوف مستوى الركوب عند الشباب؟ لا تطوير في تطوير، لا دبل اضعاف. الناس تطوروا في الركوب وفي اللياقه وفي ركض المطيه. لا عاد يحضر له مطيه سبوق، وعاد يحضر له رجال له باع في الركوب وعنده خلفيه ولياقه. والحمد لله الشباب ان شاء الله يتباركون ويفرحون شبابهم ان شاء الله. ان شاء الله. من اتمنى لهم التوفيق. مسافه ال3 والكيلوين ترى انها مسافه مناسبه؟ لا زينه للشباب، زينه. نعم. زينه، لو يحطون 4 ما عندهم مشكله. مره زينه لياقه للشباب والهجن. نعم. حمد راكضه بن شينان الهاجري، بيض الله وجهك على مشاركتك معنا اليوم، وشاكرين لك ونتمنى لك ان شاء الله التوفيق. الجميع وجهك ماشيين ابو بريك. شكرا يا حمد، نتمنى لك التوفيق. احد المشاركين السابقين ايضا معنا في هذه اللحظات، احد الابطال هذا السباق التراثي، فرج بن حمد بن جار الله. فرج، صبحك الله بالخير وسعداء بوجودك. صباح النور والسرور وتسبيح الامور. نعم فرج، بحكم انك احد المشاركين السابقين وفزت بسياره في هذا المهرجان، كيف ترى تهيئه الراكب لهذا السباق؟ لابد ان يهيئ نفسه. الراكب هذا السباق يكون الرجال جاهز، يتمرن على الركوب ويكون ان شاء الله مستعد، واهم شيء يسلمك الله يكون الواقي والقوده، امان بعد الله سبحانه وتعالى للراكب، حفاظا على نفسه، ونرجو من الله سبحانه وتعالى ان يوفق الجميع. ابو حمد، انت شاركت وانتزعت سياره في هذا المهرجان، هل كان في تدريب لك قبل المشاركه؟
والله قبل المشاركة قريب ما كان لي تدريب. نعم، لكن أنت تعرف الركوب؟ أعرف الركوب المطايع سابقا. نعم. نعم، لذة فرحة الفوز وناموس أبو حمد ما توصف. والله يا أبو بريك ما أقدر أوصفها. ما توصف. واتصال تنهال التهاني ومشجعين نعم. أول ما حضر وشجعني وسلم علي سعادة الشيخ حمد بن جاسم. نعم، لكن أبو حمد نعم، لكن أبو حمد أنت ما شاركت بعد المشاركة السابقة، اكتفيت بالمشاركة الأولى، ليش؟ والله اكتفيت، جمعت وقف الموضوع علشان الحفاظ على اخوانهم الشباب، ما هم قالين الشيبان. بيض الله وجيههم وهم يقدرون الله في الزين. صبح. نعم، نتمنى لك التوفيق يا ابو حمد وشكرا جزيلا لك. وياك الله يحفظك. ايضا معي الزميل سلطان بن سلطان السعيدي. صبحك الله بالخير زميلي سلطان، كيف تشوف الاقبال على المشاركه اليوم؟ صبحك الله بالنور يا ابو بريك. سعداء طبعا بمثل هذه الرياضات التي نتابعها على أرضية ميدان الشحانية للسباقات الهجن، والتي تأتي مصاحبة لمهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه في صباح هذا اليوم. كما تعودنا دائما وأبدا نتابع مثل هذه الأشواط الصباحية المميزة التراثية، وذلك للحفاظ على الهوية القطرية الوطنية. هذا الدعم الكبير لهذه الرياضة العربية الأصيلة يأتي بالاهتمام الكبير وبالدعم المميز من الحكومة الرشيدة بقيادة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد بن آل ثاني طيب الله ثراه. يأتي بالاهتمام الكبير والتحدي من صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني حفظه الله ورعاه. ونتابع في هذه اللحظات استعدادات كبيرة وتحديات رائعة ومميزة على أرضية ميدان الشحانية. الكلمة تعود للزميل محمد بن بريك. متواصلين في هذه التغطية الحية والمباشرة لوقائع ومنافسات سباق هذا اليوم. معي مصبح المعمري. مصبح، أنت أحد الشباب المتواجدين في تغطية المهرجانات، كيف تشوف الإقبال الجماهيري على السباق التراثي اليوم؟ مرحبا يا ابو بريك. والله نشوف اقبال طيب الحمد لله رب العالمين من الشباب، ونشوف الاستعدادات بشكل كامل، والشباب جاهزين على كل حال. نعم، كيف شاهدت الإقبال على في هذا اليوم، وكذلك استعداد الشباب؟ نشوف سباقات قبل هذا السباق يعني تمهيدية لهم. لا مش تمهيد، هذا اليوم جوائز سيارة. لا غير اليوم في سباقات كانوا يقيمونها مثل ما تقول استعدادية. الشباب أنا لا حسب الله عرفه تقريبا من شهرين أو 3 أشهر يتدربوا بشكل يومي. نعم. الاستعداد لهذا اليوم. نعم. الحصول على السيارة لا ينهم الشباب. نعم، كذلك الجوائز المقدمة إلى 15 جائزة الفائزين. نعم، إذن مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذه اللحظات هذا الشوط. جائزة عينية قيمة رصدت للفائزين في هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله انطلق مشاهدينا الأعزاء هذا الشوط من مسافة 3 كيلومترات، وعدد المشاركين في هذا الشوط 19 مشارك. نتمنى لهم جميعا التوفيق والناموس. والمقدمة مباشرة مع راشد بن سعيد بن حبيبة على المركز الأول، ومع مقدمة الشوط يلا يا أبو سعيد حاصل على سيارة في أحد المهرجانات الماضية. ننتقل إلى المركز الثاني، يصل ويتقدم سالم بن سعيد بن محسن بوصلعة، يقدم لنا نفسه في هذه اللحظات على المركز الثاني. دور المركز الثالث، ومن يتقدم راشد بن علي الصعاق مع المركز الثالث. المركز الرابع الانطلاق من قبل سالم بن حمد بن تواه الهاجري. ننتقل إلى المركز الخامس، يصل ويتقدم زيد بن محسن بن زيد آل بحيح. المركز السادس عبد الله بن مسعود المهري. المركز السابع يتقدم راشد بن سعد بن الملوم المسيفري. المركز الثامن الانطلاق من قبل راشد بن هادي بن راشد القرح. وعلى المركز التاسع يتقدم في هذه اللحظات راشد بن سعد بن الملوم المسيفري. وأرى أيضا قدوم وانطلاق من قبل سالم بن حمد بن تواه، ويصل أيضا حمد بن عبد الله بن حفيظ. وأرى الأسماء القادمة، ولكن نعود إلى مقدمة الشوط إلى بن حبيبة مع المركز الأول النيسان بترول. النيسان يا راشد
يا راشد حافظ على النيسان بترول ستيشن اليوم. الله بن حبيبة مع المركز الأول. أول أشواطنا التراثية في مهرجان المؤسس. هل ينجح راشد بن سعيد بن راشد الحبيبة لاقتناص السيارة اليوم، لاقتناص الناموس الأهم من السيارة، الأهم من السيارة؟ يتابع سعيد بن راشد بن حبيبة في التوجيهات، في الأوامر. العصا قوس، العصا فوق العصا، والخطام مقبوض قابض خطامه بن حبيبة، قابض الخطام، متحكم في أعصابه. الله كيلو ونصف الكيلو. يا راشد روح يا راشد، روح للسيارة، روح. ماذا تنتظر يا راشد؟ ماذا تنتظر؟ لا منافس أبدا. الواصل في هذه اللحظات راشد بن سعد بن سلطان بن الملوم. المسيفري يحاول تقليص الفارق في هذه اللحظات. انطلق المسيفري مع المركز الثاني. المركز الثالث الانطلاق من قبل زيد بن محمد بن زيد آل بحيح. المركز الرابع يصل علي بن محمد بن أحمد بن راشد بن نومان. المركز الخامس الانطلاق من راشد بن هادي القرح. ولكن نعود مع الكيلومتر الأخير إلى بن حبيبة. الله يا سلام على الهواء مباشرة. بن حبيبة يزف التهاني لمحبينه لمشجعينه. خالي نشوف الخالي في هذه اللحظات، نشوف الخالي مع المركز الأول مع بن حبيبة. الله على هذا الركوب المميز، على هذا الأداء أبو سعيد، على هذا الأداء يا أبو سعيد. أشكرك يا راشد، يا بن سعيد، يا بن حبيبة. فليطمئن قلبك، لا يستدير راسك أبدا يا سعيد يا بن حبيبة. خلك مرتاح مع راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد، من ينتزع المركز الأول، ينتزع السيارة، ينتزع النيسان بترول ستيشن. روح الستيشن مع بن حبيبة مع راشد بن سعيد بن حبيبة. النيسان بترول البيك اب قب يا البيك اب. الله يا سلام. بن حبيبة بدون أي منافس قام راس وينهي هذا الشوط راس. سلام يا راشد، أشكرك يا راشد يا بن حبيبة. بدأت الجماهير بالاحتفال، بدأت جماهير بن حبيبة بالاحتفال من 500 متر الأخيرة. الله يا سلام. ينتزع أول سيارات المهرجان، مهرجان التراث، ليزف التهاني إلى والده. تهانينا إلى والد راشد سعيد بن راشد بن حبيبة، وإلى ملحان بن راشد بن حبيبة اليوم، وإلى الحبيبة على هذا الإنجاز، على هذا الفوز. أشكرك يا راشد. بدون أوامر طفيفة، بس أوامر طفيفة. بطن يا راشد، بطن يا راشد. عصا يا راشد، عصا. تهانينا والناموس، أوامر خفيفة. التوقيت يا راشد. تهانينا. النيسان بترول الستيشن يضيف البيك اب. النيسان بترول البيك اب يضيفها بن حبيبة إلى رصيده. فاز في العام الماضي بسيارة، ويضيف السيارة الثانية. تهانينا والناموس يا بن حبيبة على هذا الفوز المستحق. تهانينا لراشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة. المركز الثاني إذا بدون أي منافس بن حبيبة ينتزع السيارة وناموس الشوط. المركز الثاني يصل فيه راشد بن هادي بن راشد بن هادي القرح. المركز الثالث يصل علي بن محمد بن أحمد بن نومان. المركز الرابع حمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ. المركز الخامس راشد بن سعد بن سلطان بن الملوم المسيفري. المركز السادس وصل فيه راشد بن مشعل بن عفيش الشهواني. المركز التاسع وصل فيه زيد بن محمد بن زيد آل بحيحة. والمركز السابع والثامن، المركز الثامن وصل فيه بركي بن بداحة توه الهاجري. المركز التاسع راشد بن علي الصعاق. بنحاول نجيب اللي نقدر عليه من المراكز. عندك المركز العاشر، عطنا العاشر. المركز العاشر وصل فيه عبد الله بن مسعود بن صالح المهري. والمركز ال11، المركز ال11 وصل فيه فهد بن محمد الحسناوي. خلاص هذه المراكز اللي عندنا. يتبقى المركز الثاني 10 والثالث 10 والرابع 10 والخامس 10 نتركها إلى لجنة خط النهاية. إذن منافسات شاهدناها جميلة، سيطرة
من شعار ومن راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد على المركز الأول. وعلى سيارة الشوط سلطان شاهدنا إبداع وإمتاع في هذا الشوط الماضي، ركوب مميز من هذا الشاب المميز مثل ما تشوف أخوي سلطان على شاشة التلفزيون ينتزع المركز الأول والسيارة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، نحييكم من جديد متابعين وواصفين لحضراتكم هذه الأشواط الصباحية المميزة على أرضية. إذن لحظات الوصول إلى خط النهاية، قطع المسافة راشد بن سعيد بن حبيبة في 5 دقائق 13 ثانية 78 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لراشد بن سعيد بن حبيبة. إذن المركز الثاني يصل فيه المركز الثاني إذن نشاهد هذا التميز الذي تميز به راشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة. المركز الثاني وصل فيه رقم 16، قطع المسافة في 5 دقائق 32 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا لراشد بن هادي بن راشد بن قرح على الفوز بالمركز الثاني. المركز الثالث وصل في المركز الثالث حامل الرقم 13، قطع المسافة في 5 دقائق 33 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لعلي بن محمد بن أحمد بن راشد بن نومان. تهانينا وناموس على فوزه بالمركز الثالث. سلطان شاهدنا شوط فيه حركات إبداعية، فيه حضور إبداعي من خلال تميز هذا البطل راشد بن سعيد بن حبيبة. نعم يا أبو بريك، تابعنا الركوب المتميز من الأخ المشارك راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد المري، الذي قدم تحديات أول الأشواط مع فارق ذهبي مميز بينه وبين بقية المشاركين. نهنيه الفوز والناموس في صباح هذا اليوم ضمن انطلاقة هذا المهرجان التراثي على أرضية ميدان الشحانية. هذا هو التحدي الكبير مع هذه الرياضة في طريقة أيضا السباقات التقليدية المميزة والتي يحافظون عليها أبناء دولة قطر ضمن هذا الدعم الكبير من الحكومة الرشيدة. ومهرجان المؤسس مهرجان مميز ينتظره الجميع. الأخوة يستعدون تمام الاستعداد على مدى سنة كاملة لخوض منافسات وتحديات ضمن هذه السباقات التي تحظى بالدعم الكبير والاهتمام المميز. السيارة نيسان بترول البيك اب غادرت لراشد بن سعيد بن راشد آل سنيد المري. نهني هذا الفوز، وحقيقة قدم عرض كبير مع انفراده المتميز ما بينه وما بين بقية الأخوة المشاركين في الركوب الجميل وأيضا في أداء وتحدياته ضمن مشاركاته الصباحية الجميلة. إذن متواصلين مشاهدينا الأعزاء مع أحد المشاركين في الفترة الصباحية وأحد أبطال هذا السباق التراثي، مبارك بن إبداح الهاجري. ونعم يا مبارك وسعداء بوجودك. أنت أحد المشاركين، أي شوط مشارك فيه؟ مشارك في شوط 2 بعد شوي إن شاء الله. بعد شوي مشارك في الشوط اللي من كيلو وين. نعم مبارك، أنت دائما معودنا دائما على الحضور بقوة في هذه المشاركات، وكان التنافس دائما بينك وبين زميلك حمد الزعبي. أخوك حمد الزعبي، استعدادك اليوم؟ والله استعداد إن شاء الله طيب. نعم. ونطلب من الله التوفيق أول شيء والانطلاقة والسلامة لي والإخوان اللي معي. نعم. واللي بيجي من الله حياه الله. نعم. الموسم هذا أكيد نشاهد جميع الركاب يرتدون الخوذة، يرتدون الواقي من أجل السلامة. هذا شيء طيب وواجب. نعم مبارك، من كم سنة تشارك في هذه المهرجانات؟ من بدايتها؟ من أول سباق وأنت مستمر سنويا؟ تشارك في كل المهرجانات؟ نعم مبارك، هل تحتاج استعداد بين مهرجان إلى مهرجان؟ لازم استعداد، لازم يكون فيه استعداد وتجهيز. نعم. لازم استعداد وتجهيز، وان السباق مو بسيط. نعم. انت تبي وغيرك يبي، ولازم يكون معك لياقه واستعداد، لازم، هذا شيء واجب. نعم. انت يعني تتمرن؟ انا اتمرن باستمرار؟
وفي حالة عدم التمرن تحس ان لا اللياقة عادي عادي. عادي؟ انت نعم. تمرنت لهذا المهرجان؟ والله تمرنت يمكن حول اسبوع او 10 ايام بس. نعم. كيف يتم اختيار المطية؟ اختار المطيه تكونها بعضها يسبق من بالالي وفي الركب ما يسوي شيء. نعم. لازم تفحص نعم. تركب وتفحم. نعم. تكونها تتحمل. المطية اللي اخترتها في هذا السباق كيف؟ والله طيبه ان شاء الله. هل سبق وشاركت عليها بالبشري؟ لا والله، لكن فحمنا عليها عامل مره واحده نعم. وان شاء الله انها تصلح. كان استجابتها ممتازة. ان شاء الله ان شاء الله. الآن يتم الركوب عندك وعند زملائك ممتاز، لكن يتم اختيار المطية. لازم نعم. نعم. صالحه هل في توتر قبل المشاركة مبارك؟ لازم، بس انها ان شاء الله مع توتر بسيط يعني. متعودين. نعم، بس اهم شيء بس الانطلاقه من الاستاد وأقبل خلاص. نعم. اهم شيء تواجهكم انطلاقة الاستارت. بس نعم. هي اللي يعني تتخوفون منها كمشاركين. صحيح. نتمنى لكم السلامة والتوفيق والناموس يا مبارك. كما اشكر لك حضورك واتمنى لك اليوم التوفيق والناموس ان شاء الله. شكرا يا مبارك، شكرا جزيلا لك. اذا متواصلين مشاهدينا الاعزاء ايها الحفل الكريم في هذه التغطية الحية المباشرة عبر قناة الريان الفضائية وعبر قنوات التلفزة، قنوات الدوري والكاس، والتغطية أيضا من تلفزيون قطر وموقع الأبرقة لسباقات الهجن في بث المباشر. حضور جماهيري كثيف يسجل في صباح هذا اليوم يوم الجمعة في ميدان التحدي من مسافة 3 كيلومترات. نحن بانتظار انطلاقة شوطنا الثاني والاستعدادات تجرى على قدم وساق لانطلاقة هذا الشوط من مسافة 3 كيلومترات. كل الأمنيات لجميع المشاركين بالتوفيق، كما نتقدم بالشكر الجزيل للجنة المنظمة لسباقات الهجن على كل ما تقوم به من جهود جبارة لنجاح هذه السباقات والسباقات التي تقام أيضا على ميادين منطقة الشحانية. متواصلين زميلي سلطان السعيدي، كيف ترى التجهيزات لانطلاقة شوطنا الثاني؟ كما نتابع يا أبو بريك استعداد كبير من قبل الإخوان المشاركين والاهتمام المميز والحفاظ منهم على هذه الرياضة. نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء عبر الهواء مباشرة ضمن هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. استعداد الأخوة المشاركين وأيضا دور اللجنة المتابعة لتنظيم هذه الأشواط التراثية المميزة والجميلة. انتهت قصة الشوط الرئيسي ونحن معكم مشاهدينا الأعزاء لنتابع هذه اللقطات الجميلة من الأخوة المشاركين واستعدادهم الاستعداد التام لخوض منافسات وتحديات شوط جديد وهو الشوط الثاني. المسافة هي 3 كيلومترات. نذكر بالعمر من 18 سنة إلى 35 عام، بينما الجائزة جائزة مميزة نيسان بترول بيك اب مقدم في تحديات ومنافسات هذه الأشواط الصباحية. الجميع حضر هنا على أرضية الميدان مشجعا ومشاركا وعاشقا لمثل هذه التحديات التراثية الجميلة. زخم إعلامي مميز وتحدي ولا أروع على أرضية الميدان ضمن تحديات هذه الأشواط التراثية الكبيرة. الشوط نعم الشوطنا الثاني على إهبة الاستعداد والتجهيزات نتابعها مع حضراتكم على قدم وساق من قبل الأخوة القائمين حقيقة والمهتمين اهتمام بالغ ومميز. الكلمة إليك يا أبو بريك. أيضا متواصلين مشاهدينا الأعزاء مع الزملاء الإعلاميين في هذه التغطية الحية والمباشرة لوقائع وأحداث هذا المهرجان التراثي. معي أحد الزملاء في قناة الريان علي بن سعيد بن نوره. علي، كيف تابعت الاستعدادات في هذا المهرجان التراثي؟ الله يصبحكم بالخير، والله لا يهينكم على الجهود. استعدادات فائقة تصور صراحة بالنسبة لي أنا. كأول وجود لي مع الشباب اللي موجودين، استعدادات، حماس، قوة إثارة لهم هنا وروح تحدي. هذه اللي حن كلنا نتمناها، وترديد ان حن ما جينا هنا الا لان حن على خط اللي قدامنا. نبغى نحافظ على الهوايه، نحافظ على تراثنا، نحافظ على اهتمامنا في هجننا او في اصالتنا اللي حن متوارثينها. نتمنى لهم كلهم التوفيق. طبعا مثل ما تشوفون تغطيات في كل مكان. الجمهور اللي حضر بروحه يكفي المتسابقين يزيدهم حمل. نعم. فنتمنى لهم كلهم التوفيق. نعم ابو سعيد، كيف شفت روح الحماس عند الشباب وكل واحد جايب اللي ابوه واللي اخوه جاي معه ويشجعونهم؟
احيانا ما عاد يقدر يرد عليك من قوه الحماس، وده لو انك تقول له سابقك ما يتكلم. نعم ابو سعيد، كيف شاهدت التغطيه والاستعدادات للمشاركه من قبل الروح المعنويه عند الشباب؟ تغطيه عاليه الدقه في كل ما هو موجود هنا. نعم. وكل يقتنص يحاول انه ياخذ الاشياء الدقيقه اللي الناس يمكن ما تعرفها حتى عن وجود المتسابقين هنا، عن الشباب اللي موجودين، عن استعداداتهم والشيء. طبعا الشباب كلهم يمتنعون عن انه يتحدى اخوانه اللي معه أكيد. ولكن المنافسه داخليه مطلوبه جدا، وهم حاسين فيها كلنا. نعم. نتمنى لهم طبعا التوفيق. نعم ابو سعيد، تابعت الشوط الاول، كيف شفت مدى جاهزيه المركبيه؟ جاهزيه المركبيه وحتى وجود الركاب اللي هم جايين بها، بعضها قد له سبق وقد له منافسات كبيره وداخل بها، وهو عنده من اللياقه وعنده من قوة المنافسة وحب المنافسة ما يخليه انه نعم. يدخل في الاشواط. اصبح مهرجان التراث اشبه ما يكون باحتراف. محترفين. احتراف عالي. نعم. خلاص حتى قدك دارس المنافسين اللي قدك دارس وضعهم. نعم. الشوط يستعد ابو سعيد. شكرا جزيلا لك ابو سعيد، نتمنى لك التوفيق. اذا متواصلين مشاهدينا الاعزاء، شوطنا الثاني يستعد للانطلاقه. هذا الشوط لعمر من 18 عام الى 35 عام، جائزه عينيه نيسان بترول بيك اب. يشارك في هذا الشوط 20 مشارك. وانقل الكلمه والميكروفون للزميل سلطان السعيدي. شكرا للاستاذ محمد بن بريك المري. نحييكم من جديد مشاهدينا متابعينا الكرام عبر هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة مع حضراتكم هذا السباق التراثي المميز والمصاحب أيضا لمهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع مع حضراتكم مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام استعداد انطلاق ثاني أشواطنا الصباحية المميزة، والجائزة عبارة عن نيسان بترول بيك اب مقدم في تحديات هذا الشوط، بينما العمر من 18 عام إلى 35 عام مع مسافة 3 كيلومترات. نتمنى التوفيق بعون الله وتوفيقه للأخوة المشاركين في تحديات ومنافسات هذا الشوط، بانتظار إعطاء إشارة البدء والتحدي هنا على مدى 3 كيلومترات في منافسات ولا أجمل على أرضية هذا الميدان. ولا يفوتنا أن نهني صاحب الشوط الرئيسي الأول الذي تابعناه مع الانفراد الكبير والتحدي المميز، راشد بن سعيد بن راشد آل سنيد المري الذي قدم أول التحديات. تهانينا لابن حبيبة على انتزاعه ناموس أول الأشواط الصباحية واختطافه سيارة أول الأشواط مع ركوب متميز وعطاء جميل مع تحديات الفارق بينه وبين المشاركين. إذن مشاهدينا الأعزاء متابعينا الكرام، نتابع في هذه اللحظات الاستعداد هنا على أرضية الميدان في إعلان وتحدي ثاني منافساتنا الصباحية، وهو الشوط الثاني الذي يقف خلف اشتارت الانطلاقة. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين والسلامة أيضا لكل الأخوة الحاضرين هنا خلف اشتارت الانطلاقة. هنا التحدي نتابع من خلال هذه اللقطات الجميلة عبر قناة الريان الفضائية المتابعة لتحديات هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء الجمهور الحاضر هنا والمتابع أيضا على أرضية الميدان وخلف أيضا شاشة قناة الريان الفضائية. الجميع متحفز هنا لانتزاع الناموس والانتصار وتحقيق نقطة تراثية مميزة ضمن تحديات هذا المهرجان التراثي الجميل في صباح هذا اليوم المبارك، اليوم الجمعة 6 من ديسمبر من عام 2022.
و19 للميلاد. بسم الله وعلى بركة الله انطلق هذا الشوط. ثاني أشواطنا الصباحية مع السباق التراثي. انطلقت الأسماء والآمال حاضرة هنا لانتزاع هذا الشوط. النيسان بترول بكب الانتظار يا مشاركين، ما شاء الله تبارك الرحمن. نبدأ مباشرة مع مقدمة الشوط مع المركز الأول والصدارة سعود بن فهد بن راشد آل حبيبة المري، من يتقدم في تحديات أول المنافسات هنا مع قمة هذا الشوط بالانطلاق الجميل. بينما على ثاني المراكز عبد الله بن راشد بن عبد الله آل نديله المري، الذي بدأ يتدخل مشاهدينا الأعزاء أيضا إلى مقدمة الشوط، مبادرا لأن يكون نجما لتحديات هذا المسار الجميل. نتابع المركز الثاني من الجانب الآخر، اسم أيضا يحضر في تحدياته مع ثالث المراكز مسفر بن عبيد المخضوبية المري مع ثالث المراكز. وفي المركز الرابع تابع راشد بن سعيد بن محسن أبو صلعة يتواجد هو الآخر ليتابع مع هذه الانطلاقات والتحديات الجميلة. ناخذ المركز الخامس بداح بن حمد بن مبارك التواه الهاجري هو الآخر يحضر هنا في هذه المشاركة الجميلة مع تحدياته، حاضرا أيضا لاختطاف ناموس هذا الشوط والسيارة المقدمة في هذا التحدي الجميل. الأسماء قادمة، شوف التحديات الواصلة أيضا من الإخوان المتابعين هنا والحاضرين في هذا الشوط. نعود مباشرة إلى المقدمة والصدارة. لا زالت أمور التحديات مع بن نديله. هناك في هذا الاندفاع عبد الله بن راشد بن عبد الله آل نديله المري. يلا يا بن نديله حافظ على تحديات الشوط. على مركز الصدارة النيسان بترول البيكب بالانتظار. المركز الثاني من تراجع سعود بن فهد بن راشد آل حبيبة المري مع ثاني المراكز، ويتابع الموقف هناك، يتابع الموقف، يبغى الناموس، يبغى الانتصار. بينما على ثالث المراكز يتابع الاسم القادم أبداح بن حمد بن مبارك التواه الهاجري. بدأ يزيد من سرعته، بدأ أيضا بإصدار تعليمات طفيفة هناك لينطلق على ثاني المراكز في هذه اللحظة. بينما على المركز الرابع راشد بن سعيد بن محسن بن حمد أبو صلعة قادم على رابع المراكز، قادم على رابع المراكز أيضا في تحدي كبير. بينما على المركز الخامس وصلكم زيد بن محمد بن علي بن محمد آل نديله يتقدم هناك مع المركز الخامس. وأشوف أسماء قادمة خلف دائرة الندى، أسماء قادمة بدأت بالاندفاع. مشاهدينا متابعينا الكرام، تبغى الناموس، تبغى الانتصار. تابعوا هذا الجمهور الحاضر على أرضية الميدان والتشجيع اللي نتابعه أيضا من الأخوة المتابعين من الجمهور الذين يساندون هذه الأشواط الجميلة. نعود إلى مقدمة الشوط مع أجواء الكيلو متر الأخير. نتابع أبداح بن حمد بن مبارك التواه الهاجري لا زال يهاجر إلى الناموس، ولكن المضايقات يا سلوب. راشد بن سعيد بن محسن أبو صلعة يغير مباشرة، اقتحم الصدارة. بدأت التعليمات، بدأت ساعة الجد، يعني بدأ الانطلاق نحو الناموس، نحو السيارة. لكن تابع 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 اسم جديد ينضم في هذه اللحظات، عبد الله بن محسن بن علي بن نديله المري. بدأ يقتحم المراكز مركزا تلو آخر ليصل إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول. يا سلام على أداء الجميل. تابع هذا الانطلاق. عبد الله بن محسن بن علي بن نديله المري يغادر الجميع. انطلق مشاهدينا الأعزاء، ما شاء الله تبارك الرحمن. حرك العصا وروح مع الناموس، حرك العصا وروح مع النيسان. خلى الجماهير هناك ومحبين هذا الانطلاق الجميل مع تحديات البداية. مشجعينك يا عبد الله، يا بن محسن، يا علي، يا بن نديله المري. انطلق مشاهدينا الأعزاء وأمن الموقف هناك مع فارق
فارق كبير بينه وبين الأسماء المشاركة من هذه اللحظات. بنهنيك الناموس، بنهنيك الانتصار. سلام سلام لعبد الله بن محسن بن علي بن نديلة المري الذي انطلق مشاهدينا الأعزاء مع الناموس مع الانتصار. تابع هذا العرض المميز، هذه لحظة الفوز والفرح، هذه لحظة الناموس، لحظة الانتصار، لحظة تحقيق هذا الناموس الغالي. ومع السيارة النيسان بترول البيك اب عبد الله بن محسن بن علي بن نديلة. سلام سلام يا بن نديلة، بسم الله بسم الله بسم الله. إذا مشاهدينا متابعينا الكرام، متعب بن علي الصعاق. تجري الرياح بما لا تشتهي السفن من حضر في الأمتار الأخيرة. متعب بن علي بن محمد الصعاق المري الذي حقق ناموس هذا الشوط. تهانينا له والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني إذا مشاهدينا متابعينا الكرام، نهني الصعاق فوزه في شوطنا الماضي. متعب بن علي بن محمد الصعاق المري، تهانينا له والناموس. والمركز الثاني كان من نصيب بداح بن حمد بن مبارك التواه الهاجري. المركز الثالث كان من نصيب راشد بن سعيد بن محسن بن حمد ابو صلعه. المركز الرابع حفيظ بن عبد الله بن ناصر ال حفيظ المري. المركز الخامس كان من نصيب عبد الله بن راشد بن عبد الله النديله المري. المركز السادس مشاهدينا متابعينا الكرام صالح بن محمد بن سالم القمرة. المركز السابع، وصلنا مع سابع المراكز. المركز السابع زيد بن محمد بن علي بن محمد آل نديله. المركز الثامن كان من نصيب محمد بن حمد بن محمد بن سعيد بن بخيت. المركز التاسع. إذا مشاهدينا الأعزاء هذه الثمانية المراكز اللي تحضرنا في هذه اللحظات. إذا نعود ونهني ونبارك متعب بن علي بن محمد الصعاق المري على فوز متعب بالمركز الأول في شوطنا الماضي من حظى على النيسان بترول البيك اب. تهانينا له والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار الذي وصل مع اللحظات الأخيرة. مشاهدينا متابعينا الكرام، بينما كان التقدم مع عبد الله بن محسن بن علي بن نديلة نتمنى له السلامة. إذا من حظى على ناموس شوطنا الماضي هو متعب بن علي بن محمد الصعاق المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 28 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا لمتعب بن علي بن محمد الصعاق المري. شكرا يا مخرجنا يا بن خزينة. المركز الثاني مشاهدينا الكرام، المركز الثاني كان بداح بن حمد بن مبارك التواه الهاجري. ناخذ توقيته الزمني 5 دقائق 30 ثانية 31 جزء من الثانية. تهانينا له والناموس على انتزاعه المركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث راشد بن سعيد بن محسن بن حمد ابو صلعه. ناخذ توقيت الزمني 5 دقائق 31 ثانية 87 جزء من الثانية اللي خذ المركز الثالث. تهانينا لراشد بن سعيد بن محسن بن حمد ابو صلعه على انتزاعه ثالث المراكز. اذا مشاهدينا الكرام، انتهت قصة ثاني اشواطنا الصباحية من مسافة 3 كيلومترات. إذا مشاهدينا الكرام، متابعين قناة الريان الفضائية، ناخذ فاصل، ومن بعد الفاصل إن شاء الله سنتابع مع حضراتكم ونكمل أشواطنا الصباحية المميزة مع السباق التراثي.
صحة الإنسان ثروة والحفاظ عليها واجب. التعليم هو مستقبل أجيالنا. قطر بتراثها نجحت أن تكون وجهة سياحية للمنطقة والعالم. ونستذكر تاريخنا وتفاصيل ماضينا. تراحيب تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 7 مساء مباشرة على قناة الريان. هل ال5G يسبب السرطان؟ هل فعلا نسبة الطلاق في ارتفاع في المجتمعات العربية؟ القتلة والسارقين صاروا يتجولون في أزقة الإنترنت. تخسر حياتك وبيتك وشغلك عشان اللعبة؟ الإشكالية أن المعاريس 2 والمجانين 2000. أعراض السحر بدأت معي، صار في صراخ وتخبط وضرب على الحياة. الهوس بالماركات تجاوز الرغبة في الحصول على الأجود إلى مرحلة المرض. مش حاسس بحاجة كتير بتكتب تحت إيدك يا فضيلة الشيخ؟ ثم يدخل فجأة بما يسمى الصدمة. حتى المسلمين منهم أصفهم الكذب، فمن أدراك بأنه يقول الحق؟ والله ما راجعت الفاتورة لأن طلبنا مختصر كان. أن تقوم النقاش على دراسة ميدانية، هذا ينسجم مع عنوان البرنامج المجهر. نظرت إلى رجلي وجدت هنالك سحلية. أنت ذهبت لسويحرة. شو أسوق لمطعم أو لكذا وأنا ما جربته؟ كيف نحدث التوازن حتى تستمر الحياة وتكون حياة سعيدة؟ وجود مثل هالبرنامج يناقش هذه القضايا، هذه أيضا جانب من الحل. إيجاد الحلول والاستفادة من التجارب والخبرات. المجهر ابتداء من الجمعة 20 من ديسمبر الساعة 8 مساء على قناة الريان. لا تكتفي المنطقة هنا بإظهار نمط عيش أهلها لسنين مضت، بل ترجع بك الجساسية إلى مئات الأعوام لتكشف لك عن نقوش صخرية امتازت المنطقة بانتشارها الكبير. وكأن هذه النقوش تحمل دلالات على حقب زمنية توالت على هذه المنطقة. تنوعت النقوش، فمنها ما هو خطوط حفرت على الصخور يبدو أنها كانت تمثل بداية النقش على الحجر. ومنها ما هو تصاميم وأنماط متنوعة على شكل أكواب مصفوفة وورود منسقة وسفن وبعض آثار الأقدام وغيرها من النقوش. يعد موقع الجساسية من أبرز الاكتشافات التي تضم نقوشاً صخرية على أرض قطر،
حيث اكتشفت عام 1957، ويحتوي الموقع على 950 نقشاً ورمزاً تقريباً، أجزاء منها قد اندثرت لأسباب تتعلق بظواهر مناخية كالتعرية وغيرها. والنقوش الصخرية قد تكون في أنحاء أخرى من قطر كتلك الموجودة على امتداد الساحل. ابو حسن خلى الشركه ماشيه مثل الساعه. الو 10 بكره قال لي ربي عد 10 1 2 تاجع كومي. انا ما يبي الشغل، انا تعبان. يعني ما تعرفين ان الجذب يزرع الشك في قلب الزوج؟ مسلسل فايز التوش تشاهدونه من الأحد إلى الخميس 10:10 مساء على قناة الريان. أدت قسوة البيئة وتحدياتها إلى خلق روابط وعادات اجتماعية قوية، ففي هذه المجموعة سوف ننتقل بكم إلى بعض الأدوات المستخدمة في حياة البر. الألوان والزخارف من العناصر المهمة في أزياء المرأة. هنا نجد الدراعة المصنوعة من الحرير، والربابة آلة موسيقية قديمة دخلت قطر في ستينيات القرن العشرين. كما استخدمت السلال الكبيرة في القرن ال19 وكانت تسمى أيضاً شلبدان. يرتدي الصقار المنقلة لحماية يده أثناء حمله للصقر. تسمى هذه القطعة المنقلة كف الطير. وأيضا لدينا بعض أدوات زينة المرأة، وهي مضعد الشميلات، خواتم مرامي، وأخيرا زينة الأنف التي تسمى زميم بوردة العائدة إلى القرن ال19. إيمان قوي، عقيدة ثابتة، رايات مرفوعة حدودها السماء، وعادات أصيلة متوارثة عبر العصور.
جسور سلام، أعمدتها إرادة شعب، خطواته ثابتة. وإنجازات وطنية تخطت حدود الأحلام. وثائقيات اليوم الوطني ابتداء من 12 من ديسمبر. Absolutely nice. It's the future. It's like a movie because the souk is old and the city is in the next century. I like the shops. I like the people with the traditional dressing. It's very, very nice. Okay, and it's absolutely clean, safety. No, it's perfect. I like the souk and the skyline. It's very good. It's very beautiful. It's different than Europe. It's very different, and it's good to see new countries. It's very, very well here, and people are very friendly. I'm so excited. The weather, the people, the culture, I like it very much. I like the diversity of the shops, the Falcon shops, and every colors and smell. And people seems very friendly. I hope to come again. I love Qatar. Qatar very beautiful, very nice. الصباح رباح تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 10 صباحاً مباشرة على قناة الريان.
مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، لازلنا مستمرين مع حضراتكم متابعين هذه الاشواط المميزه مع السباق التراثي. نهني صاحب الشوط الرئيسي سعود بن فهد بن راشد الحبيب المري الذي انتزع اول اشواطنا الصباحيه وحظى على النيسان بترول البيك اب من مسافه 3 كيلو مترات، بينما ايضا نهني صاحب الشوط الثاني راشد بن علي بن محمد الصعاق المري الذي انتزع ثاني اشواطنا الصباحيه. ثالث الاشواط يسير من مسافه 2 كيلو مترات برفقه الزميل سعيد المالكي. نتمنى لكم حسن المتابعه. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، شكرا للزميل سلطان السعيدي. ينطلق شوطنا الثالث الخاص مشاهدينا الكرام بالركض التراثي في صباح هذا اليوم، وهو شوط ثالث خاص أيضا لهذه الأسماء الحاضرة من عمر 36 إلى 45 عام. ينطلق مشاهدينا الكرام هذا الشوط، واثنين أيضا 2 كيلو متر هي المسافة الحاضرة والمقررة لهذا السن. نسير مع هذه الأسماء والشعارات ولا أيضا الحاضرة في هذا الانطلاق الرائع والجميل مباشرة مع المركز الأول وجائزة أيضا هذا الشوط مشاهدينا الكرام نيسان بترول بكب قدمت للفائز بالمركز الأول مباشرة مع الصدارة. مع المركز الأول يحضر أحد الأبطال مشاهدينا الكرام، أبطال هذا السباق التراثي، يحضر أيضا حمد بن محمد بن عبد الله الزعبي زميلنا الإعلامي. هنا يتقدم هذه الجموع مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، كونه أحد المرشحين أيضا الكبار لانتزاع هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني وصول من أيضا اللي واصل مع المركز الثاني مبارك بن راشد بن علي بن ضعيف النابت، ولكن أتابع الوصول. وصل أيضا مبارك بن بداح بن مبارك التواه الهاجري، أيضا أحد الأبطال الحائزين أيضا على جائزة العام الماضي في هذا السن مشاهدينا الكرام. يحضر أيضا في هذا الصباح المميز ليكون اسما قويا مشاركا في هذا الانطلاق. أتابع المركز الثالث وصول وقدوم من أيضا حزام بن علي بن محمد بن راشد آل نديلة يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الوصول من محمد بن عبد الله بن حمد بن عريق المري. والمركز الخامس هناك يتواجد حمد بن راشد بن مسفر آل قربان أيضا يتقدم في هذا الانطلاق. ولكن العودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط حمد بن محمد الزعبي زميلنا الإعلامي يتقدم هنا في هذا المسار المميز والجميل. يطمع مشاهدينا الكرام الزعبي بانتزاع سيارة هذا الشوط، ولكن أيضا دير بالك من أيضا بن تواه مع المركز الثاني في هذا الانطلاق. يتقدم مبارك بن بداح بن مبارك التواه الهاجري أيضا صاحب عوايد وصاحب إنجازات، هم الأبطال اثنين مع المركز الأول. الله يا سلام، الشوط محسوم ما بين هذين البطلين حمد بن محمد الزعبي ومبارك بن بداح بن مبارك آل تواه الهاجري. يتقدمون في هذا المسار، يتقدمون في هذا الانطلاق الرائع والجميل. من سعيد الحظ يا ابو محمد، ولا هناك ايضا مبارك بن بداح بن مبارك التواه الهاجري. ولكن يبدو لي زميلنا الاعلامي حمد الزعبي يعيد الذكريات، يتذكر الانجازات الكبيره، يتقدم في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. يطمع ابو محمد لاختطاف ناموس هذا الشوط في هذا الانطلاق المميز. رحبوا ايضا بزميلنا الاعلامي حمد بن محمد الزعبي بطل من الابطال. الله، مشكور يا الزعبي، مشكور على هذا الاداء المميز والجميل. المركز الثاني وصل ايضا مع المركز الثاني مبارك بن بداح بن مبارك التواه الهاجري. المركز الثالث حزام بن علي بن محمد بن راشد آل نديلة. والمركز الرابع وصل محمد بن عبد الله بن محمد بن عريق المري. والمركز الخامس مسفر بن محمد بن جابر آل جحيش المري. والمركز السادس راشد بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي. والمركز السابع حمد بن راشد بن مسفر آل قربان المري. والمركز الثامن مبارك بن راشد بن علي الضعيف آل نابت. المركز التاسع عفوا مشاهدينا الكرام وصل مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان المري. والمركز العاشر كان هناك عبد الهادي بن أحمد بن علي القاشوطي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل
وصل أيضا حمد بن محمد الزعبي ليكون نجما في هذا الشوط كعوايده أبو محمد زميلنا الإعلامي حمد بن محمد الزعبي خطف ناموس هذا الشوط أيضا في هذا الانطلاق المميز ليكون نجما أيضا ويعيد الذكريات والإنجازات الكبيرة. مشكور يا أبو محمد، مشكور يا حمد بن محمد الزعبي على هذا الأداء المميز، ونهنيك أيضا على هذا الركوب المميز والأداء الأروع كعوايدك. 3 دقائق 19 ثانية 37 جزء من الثانية هو التوقيت الزمني. تهانينا والناموس لحمد بن محمد الزعبي وأخوانه الكرام على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني حضر أيضا بن تواه اللي ما قصر في هذا الانطلاق المميز وأيضا بطل من الأبطال. 3 دقائق 20 ثانية 41 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن مداح بن مبارك آل تواه الهاجري. المركز الثالث حضر مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل. المركز الثالث كان هناك حزام بن علي بن محمد بن راشد آل نديلة وتوقيتها الزمني أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل. مع المركز الثالث مشاهدينا متابعينا الكرام اللي حاضر مع المركز الثالث بتحدياته المميزة والجميل حزام بن علي بن محمد بن راشد آل نديلة، أو عفوا هنا توقيت الزمني 3 دقائق 27 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لحزام بن علي بن محمد بن راشد آل نديلة. ولكن ننوه مشاهدينا الكرام بصاحب المركز الخامس هو مسفر بن راشد بن مسفر بن قربان المري. تهانينا والناموس لجميع الفائزين مشاهدينا الكرام في صباح هذا اليوم في هذا الركض التراثي الجميل الذي يتمسك به أيضا أبناء دولة قطر في هذا الانطلاق المميز والجميل. نذكر بصاحب الشوط الأول الرئيسي في هذا الصباح وهو من عمر 18 إلى 35 عام. حضر راشد بن سعيد بن راشد بن حبيبة المري ليكون نجما في هذا الشوط. تهاني والناموس وتوقيت الزمني 5 دقائق 13 ثانية 78 جزء من الثانية. تهاني والناموس. بينما الشوط الثاني من عمر 18 إلى 35 عام حضر متعب بن علي بن محمد الصعاق المري وتوقيته 5 دقائق 28 19 جزء من الثانية. تهاني والناموس. بينما أيضا الشوط الثالث من عمر 35 إلى 46 عام حضر زميلنا الإعلامي حمد بن محمد بن عبد الله بن محمد الزعبي وتوقيته 3 دقائق 19 ثانية 37 جزء من الثانية. تهاني وناموس لجميع الشباب الذين حضروا حضورا مشرف في صباح هذا اليوم وحظا أوفر لمن لم يحالف الحظ. مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، إذا مشاهدينا الكرام وصلنا الختام على أمل اللقاء بكم في يوم الغد مع تحديات هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. إلى ذلك الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.